بتمشى خلاني في إسرائيل طلعوا عليا 5 6 ضربوني حوروني رحت جريت على المستشفى خيط مرزقين منتجات فرحان انت تطبل فرحان يا جماعه احمد اخويا كده ايه غنى تمام وشرب ميه الحمص مولعه نار تمام يا احمد تمام هتعرف تتكلم طلعت النار بقي اقسم بالله في جوه كده كأن في توستر موجود يلا حبايبي اهلا تمام يا احمد اتكلم انت بقى عشان مش عارف لا اتكلم انت مش عارف يلا ده هيطلع نار عليهم